التحركات ديال واحد المرشح، انه بسرعة وصلوا للملاحظ وعطاه الهاتف. فتاكدت يعني بحكم التجربة ان هذا يعني يستبطن شيئا اخر. فلما يعني اقتربت منه اكتشفت بانه يحمل شيئا ما داخل الالبسة ديالو. وبالفعل ملي فتحت القميص ديالو لقيت هذا الجهاز، وهو جهاز يعني قوي في التواصل، يعني يلتقط المسائل، يعني الصوت على بعد كبير جدا ولوقت طويل جدا. وحسب التصريح ديال المعني هو قال بانه هذا الجهاز كلفه شي 1500 درهم، وعنده واحد اللاقط سمعي هو عبارة عن يعني عدسة صغيرة جدا توضع في الاذن وبها يستمع، يعني ما يحتاجش باش يدير السماعة في الاذن ديالو. بالنسبة لهذه السنة هناك تدبيران على الاقل يمكن ان نؤكد عليهما. التدبير